مفاجأة لنا ولينا. شاهدوا المزيد من التفاصيل. قام بالأمس أخ لانا ولين بنشر story على صفحته بالإنستغرام، حكى من خلاله إنه هو عم يحضر له مفاجأة. أيضا اليوم لانا ولين قاموا بنشر story على صفحتهم بالإنستغرام لفساتين الأعراس، أو الجمهور بيتوقع إنه لانا ولين عم يحضروا لعيد ميلاد لين، كمان لحفلة خطوبة شيرو، حيث من المتوقع أن تكون لانا ولين بهالحفلة كمان. نمر إلى اليوتيوبر قمر الطائي اللي تفاعلت على صفحتها بالإنستغرام بمجموعة من الستوريات كانت عم تجاوب على أسئلة الجمهور، وصرحت قمر إنه هي إجاها دور تمثيل بس ما ناسبها، عم تنتظر قمر الطائي يجيها دور يكون مناسب إلها. ويذكر أنه قمر الطائي من هوايتها التمثيل. guys كيفكم؟ بس حابة أخبركم إنه بكرة في عنا live على تطبيق بيجو الساعة 11 توقيت السعودية والساعة 12 توقيت الإمارات. كونوا جاهزين، رح يكون live كتير كتير قوي لأنه في تحديات، في كمان guest ات مع مشاهير ومعكم انتو. ورح يكون كمان رح أحكي لكم عن تفاصيل حفلة عيد ميلادي لأنه بكرة حتكون حفلة عيد ميلادي كمان live، فإنه boom كونوا جاهزين.